السلام عليكم clients ديالنا، تحية خاصة لل clients ديالنا. الحمد لله ولله الحمد. اليوم السبت ان شاء الله، الفاترينا ديالنا bien soignée من الاثار الزين كما موعدين ال clients ديالنا، ديما الجوده، ديما الطراوه، ديما الاثمنه. سي مجدوب الغزال، تحية خاصة لسي مجدوب، الشباب تبارك الله، تحية خاصة لهم. الحمد لله ولله الحمد. اليوم السبت والحد ان شاء الله، ما سماك الدار التونسي، العروض ديال هاد ال clients ديالها اللي كيعجبوا ديال 99 درهم غنرجعوه. طلبا لل clients، بزاف ال clients طلبنا نرجعوا العرض السبت والحد، لان الناس كانت خدامه ما جاتش، ولكن اليوم الحمد لله خيرات الله موجودة كما موعد ال clients ديالنا. العرض ديال فريتوره spéciale والعرض ديال فريتوره عادية ديال 99 درهم وديال 150 درهم. الحمد لله ولله الحمد. اليوم السبت والحد غنخدموا به، وتحية خاصة لل clients ديالنا. وهجوم الى مسمك الدار التونسي، الحمد لله من جميع الانواع السمك موجوده، page royale، dorade، شامه، باغر، بوراسي، rappel، سبادا mediana، gamba، سبادا الروجي، ال sole، bacalao، من جميع الانواع السمك موجوده الحمد لله. تحية خاصة لل clients ديالنا من طنجه للقويره، داخل المغرب وخارج المغرب، قطع الله يدير الخير.